بالله الا هاد الصورة ماشي عاديه. هادي طريق السكيتيوي راه كيدوز واحد ال message للوليد الركراكي وكيقول له واش هاد الدريري هذا حريمات ما بالكش، هذا راه يستاهل يلعب في المنتخب الاول. اخي والله يا خي اسيستات عنده زوينين، كيخرج كره من الوسط للهجوم زوينه، هو راه احسن من شي لعيبيه معيط لهم وليد الركراكي. دابا بيني وبينكم الدراري، واش هاد la liste اللي عيط لها وليد الركراكي دابا نتوما راضيين عليها؟ انا والله ما راضي عليها. انا راه ماشي من داك المغاربة الحنا نقول لك علاش ما عيطتيش الحكيم زياش والبلباله نايضه عليه، لا انا راه ماشي من داك المغاربة الحنا. حكيم زياش راه ما خصوش يعيط له، نكونوا في صراحة، حيت راه ما عندوش فريق. حكيم زياش راه لعيبي وكوايري ورقيقي، ولكن ما عندوش فريق. انا راه خصني البلباله تنوض على سفيان بوفال اللي كينشط في الدوري البلجيكي وكيلعب الكره، وراه ما عندناش في المغرب. ديما غنبقى نقولها تنطلع لكم في راسكم، راه ما عندناش في المغرب شي واحد في المهارات الفردية بحال سفيان بوفال. راه نهضروا في الواقع الدراري، راه هذا هو الواقع، الواقع راه هو هذا. واش فهمتوا الدراري شنو باغي نقصد؟ راه هادشي اللي باغي نقصد.